الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة والمسلمون المحترمون، أتحدث اليوم عن كتاب، لا عن كتاب التوراة ولا عن كتاب الإنجيل ولا عن كتاب الزبور ولا عن الكتب الأخرى، وكذلك أتحدث عن صحيفة آدم عليه السلام ولا عن صحيفة إبراهيم عليه السلام ولا عن صحيفة موسى عليه السلام ولا عن الصحف الأخرى، ولكن أتحدث عن الكتاب الذي هو أول الكتب وجودا وآخرها نزولا وأسماها منزلة وأحفلها موعظة وأكبرها إعجازا وأحفظها تبديلا وتحريفا وأبلغها كلاما وأفصحها لسانا وأحسنها بيانا وأسهلها نطقا وأحلاها تلاوة وألذها سماعا وأكثرها بركة وأدومها وجودا. أيها الإخوة والأصدقاء، هذا هو القرآن الذي هدى الناس إلى الصراط المستقيم ودلهم على الخير والفلاح وأنقذهم من حبل الظلمات وغرس في قلوبهم بذر الإيمان واليقين وهذب أفكارهم وطهر أذهانهم وأنار عقولهم وأثار هممهم وأيقظ مواهبهم الفاطرة ومنح عزائمهم تأكدا وآراءهم نضجا وطيوفهم رفعة ولقاهم درس القيادة والسيادة ودرس الرجولة والبطولة ودرس العبقرية والنبوغ ودرس الصبر والثبات ودرس الأمانة والإخلاص ودرس الحب والحلم ودرس التضحية والتفاني ودرس التعاون والتعاون ودرس التواضع والخنوع ودرس الأخوة والموانسة ودرس كفالة الأيتام وإعانة المظلومين والمنكوبين وأكرمهم بالمفاخر والمكارم والأمجاد والمآثر الخالدة التي لا تنسى وأطلعهم على الحضارة والثقافة التي لا تبلى ولا تفنى وأرشدهم إلى كل معنى من معاني الخير. اعلموا يا أيها الإخوة إن القرآن ليست دعوته لقوم دون قوم، لبلد دون بلد، لزمان دون زمان، إنما دعوته للخلق كافة إلى يوم القيامة، وهو كتاب التوحيد وكتاب الحشر والنشر وكتاب العبر والآيات، وفيه قانون شخصي، قانون اجتماعي، قانون دولي، قانون عالمي، قانون محكم، قانون محفوظ لا يقبل أدنى تبديل وأدنى تغيير ولا يحتمل تصرفا يسيرا ولا تحولا قليلا ولا يقل بقانونه مرور الأزمان ومضي الدهور والأعصار. وفي ذلك الكتاب تاريخ الديانات، تاريخ الأمم، تاريخ الأولين، تاريخ الآخرين، تاريخ الحضارات والثقافات، تاريخ الانخفاض والانحطاط، تاريخ الازدهار والرقي، تاريخ كل قيمة من القيم الرفيعة، تاريخ كل معنى من المعاني السامية الكريمة. فيا أيها المسلمون، إلى أين تذهبون؟ إلى أي ثروة تتقدمون؟ إن الثروة العظيمة موجودة عندكم، فكيف هذا التولي عن هذه الثروة العظيمة؟ أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ لا يليق هذا بشأنكم. فتعالوا وتمسكوا بهذا الكتاب واستعدوا للقيادة والسيادة، فإن هذا الكتاب يمنحكم قيادة العالم وسيادة الأمم في الدنيا ويعطيكم الأجر الجزيل في الآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.